السلام عليكم. اليوم جيت باش نكمل على الموضوع ديال البارح. البارح كان الجزء الاول من لي سيت اللي تقدروا تربحوا فيهم، تقدروا تيستيو دي برودوي غراتوي. و سي زعما اون بون فورما، ماشي دي تيستور هذوك الصغيورين، ماشي دي زيشانتيون، نو، دي تروك اللي فريمون زوينين و كينفعوا. الوغ غادي نبدا لكم باول سيت، ترند، تي ار ان دي. غادي نخلي لكم كلشي في لابار دانفو لتحت باش غير تكليكيو وتدخلوا لللين وتعرفوا على من كنهضر. ترند حتى هو ان سيت اللي كيبروبوزي دي برودوي اللي تقدروا تيستيوهم. ابري كيما قلت لكم البارحه البنات، على حساب نتوما شنو الحاجه اللي كتهمكم اللي انتريسي بها. وكاينين حوايج زعما زوينين، ولا يعني كل واحد وشنو كيبغي، كل واحد وشنو كيفضل، مي سا ريست فوالا ان سيت بور تيستي دي تروك غراتوي. هذا اول واحد، بلوتو ماشي اول واحد، غيكون خامس واحد، حيت البارح عطيتكم 4، اليوم هذا الخامس مي الاول ديال هذا الجزء. فوالا. الثاني هو ذا انسايدر. هذا سي ان سيت حتى هو غنخليكم سميتو باش ما تخربقوش، ما تقولوش ما عرفناش، ما نطقتيهاش مزيان، ولا ما فهمناش. غادي نخليها لكم في لابار دانفو حتى هو باش تمشيو له ديريكتومون. حتى هو سي ان بون سيت اللي تقدروا تبروفيتيو منه، تقدروا تيستيو دي برودوي غراتوي. انا بحال هذاك ترند كانوا صيفطولي دي سيرفيات هذوك ديال لي فويت اورينير اللي فريمون زوينين. شديتهم وديتهم معايا المغرب، الله يتقبل، وعطيتهم الناس اللي محتاجينها. فوالا. حيت هاد لي تيست برودوي البنات راه ماشي غير غادي نشد وغادي نربح وغادي نخليها محطوطه في الدار. يعني حاجه اللي غادي انا نعرف بانها غادي تفيدني، داكوغ غادي نجيبها. الحاجه اللي مثلا غادي تقدر توالم شي حد في عائلتي ولا اختي، غادي نعطيه له. ولكن غير باش نشد نتيست بوستولي ونجيب ما ندير به والو، ما سا سيغ ريان. يعني اما غادي تعطيوه لشي حد في البلاد اللي غادي يكون اولى به، او لا غادي تعطيوه لشي حد قريب ليك. يعني حاجه زوينه. السيت الثاني هو انسايدر، حتى هو زوين، حتى هو كيبروبوزي دي برودوي. راه كيما قلت لكم البارح، كتدخلوا للسيت في الانترنت فيه كل شيء. اون فوا كتدخلي راه كتشوفي لي برودوي بروبوزي اللي تقدري تشاركي هذا. كما قلت البارحه عاوتاني، سي اون كيسيون دو شانس، راه ماشي غادي تحطي غتقولي ما ربحتش. يعني تقدري تربحي تقدري ما تربحيش، ولكن ما خسره والو. يعني بوستولي وتسناي ظهرك. انسايدر كنت ربحت معاهم حليب، لو لي سون لاكتوز. كانوا صيفطوا لي ان تي كارطون مع الطاس، مع دي بون ريدكسيون. فوالا كان زوين، واحد الحاجه جديده جربتها. بلوس لو لي كان خفيف، يعني ما تقيلش. وليداتي اللي شحال هادي قطعوا الحليب رجعوا شربوه، يعني عجبني. وهذوك لي بون ريدكسيون عاودت جبت به مرات اخرين، حيت كانوا صيفطوا لي واقيلا شي ما عقلش، ما يمكن شي 10 يمكن. المهم يعني وفيهم العادات، يعني فوقاش تقدري تستعمليهم، يعني زوينين. فوالا يعني استفدت منه، وتقدروا حتى نتوما تستافدوا، علاش لا. كاين نيفيا. نيفيا انتم عارفين مارك معروفه، و يعني ماشي غنية عن التعريف، كنعرفوها منين كنا في المغرب. الشمس ضاربه فيا. نيفيا حتى هي ان سيت لي كيبروبوزي دي فيديو، كيبروبوزي دي برودوي اللي تقدروا حتى هما تيستيوهم سولون على حساب البشره ديالكم. وكما قلت لكم الا ما كانش غادي تستافدي منه نتيا، غتقدري تديه للوالده ديالك ولا خوتك. يعني استفاده عامه، وتا هو ساهل، كتدخلي راه باين فين غادي تابوناي وفين غادي تبوستولي. يعني ماشي شي حاجه كومبليكي. وإلا كان شي مشكل ولا ما عرفتوش كيفاش، ولا نقدر نعاونكم، ما كاين حتى شي مشكل. هذا هو الهدف. خليو لي في لي كومونتير السؤال ديالكم وانا غادي نجاوب. سيت بور لي كوش، بومبرز كيصيفط دي بون ريدكسيون، ودي فوا كيصيفط دي زيشانتيون، مثلا واحد دو
دو كوش. وكاينين البنات اللي كانوا ربحوا دي كارطون ديال لي كوش. الوغ علاش ما تجربيش حاجه كتبقى غراتوي و اون بون مارك. رغم اني انا ماشي ترو بومبرس حيت جربتها وكانت دارت حساسيه لولادي، ولكن كوميم خديت بيها وتا هما كنت ديتهم معايا المغرب. الوغ ما كنضيع حتى شي حاجه استفدت بيها ما استفدتش بيها نقدر نعطيها لونتوراج ديالي، يعني سا غيست ديما رابح. واهم سيت اللي خليته حتى الاخر، وقبل ما نقولوا لكم غنقول لكم بنات اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس من فضلكم. هادشي كيزيدني تشجيع باش نقدر نعطي شي حاجه اللي كتفيد، ماشي نامبورط كوا، شي حاجه اللي بنادم يستافد منها وشي حاجه اللي زوينه. فوالا انا نقول لكم ما تزعفوش. لو سيت هو كروكون لا في. هاد السيت زوين ديجا فيه دي بون ريدكسيون، يعني تقدروا تبروفيتيو منه، تقدروا تامبريميو دي بون وتستعملوهم كيديروا كافي، كيديروا مهم. دابا راسي ما تلفت بين لي سيت، ما بقيتش عاقله، ما بغيتش نقول اي حاجه. الوغ دخلوا ليه، نخليه لكم حتى هو، دخلوا ليه وشوفوا. الحاجه اللي زوينه في هذا لو سيت فيه كلوب دامباسادور. الوغ تقدري تكوني امباسادريس هاد لو سيت بور اون مارك، تكون قهوه. العام اللي فات في نفس الوقيته، الا خفت نكذب واش نوفمبر ولا ديسمبر، المهم في هذه الوقيته كانوا لونساو واحد لو جو اللي كتدخلي شاك جور بوندون 30 جور، كتدخلي شاك جور تاسيي تا شانس، كتبركي على واحد العلامه، واحد لو بوطون كوم كوا زعما راكي بغيتي، يعني بحال كتلعبي، هو راه ماشي لعبه ولكن كتكليكي وكتطلع لك نو دوماج غيسيي دوما. الوغ لا غد لي عاوتاني كتدخلي وكتاسيي لا شانس ديالك. وهذا الشيء اللي درت انا العام اللي فات، شاك جور شاك ماتان جيساي، شاك ماتان و ما ربحتش، واخا هكاك زي غيان لاشيا بقيت حتى الاخر. فوقاش تصوروا معايا البنات، بحال غدا غيكون لو بروميي، لو بروميي واش ديسمبر ولا لو بروميي جانفي، والله ما بقيتش عاقله. المهم كان سي بون لو ديرنيي جور، وفقت الصباح بكري، كنت مريضه هذاك النهار، وشديت التليفون ويالله فتحت هكا التليفون، بان لي لو سيت حيت كيبقى لي في لاباج ديال جوجل، و كليكيت وما يديروا لي فيليسيتاسيون سي بون، يعني راني لا غانيونت. و شنو ربحت اون ماشين ا كافي اللي بغات تبان. فوالا البنات، اون ماشين ا كافي اللي سميتها اون مارك نيسكافي دوسي غوستو. فوالا باش نطقتها مزيان. فوالا هاد لا ماشين ا كافي زوينه، عجبتني بزاف. انا كانت عندي ديجا تاسيمو، مي لي دوزات غاليين، واخا هكا كنت كناخدها حيت كانت كتعجبني وكيعجبني الكابوتشينو ديالهم. الوغ كنت كناخدها فوق ما بغيت كناخد. مي منين صيفطوا لي هاد لا ماشين لقيت بان لي دوزات ديالها رخص من تاسيمو، وعجبتني لو كافي ديالهم على الاخرى تاسيمو. الوغ جمعت الاخرى وخليت هذه اللي عجبتني، وحتى الديزاين ديالها زويونه، وصيفطوها لي مع 4 بواط دو كافي، يعني بور تيستي. ومنين عجبتني صافي وليت هي اللي كنشري وداكشي اللي كناخذ، يعني صافي بدلت. يعني فريمون زوينه، تقدري هذا تبروفيتي، علاش لا. المهم تيستيو البنات وخذوا الشمس ديرونجاتني. فوالا هادو هما لي سيت اللي هضرت لكم عليهم، يعني بور تيستي دي برودوي. زيدوهم على هادوك ديال البارح. نزيدكم جوج اللي هما سي با بور تيستي دي برودوي، مي هادو اللي غادي نقول لكم لعب ماشي لعب، مي هو غادي تكونوا عارفينهم، الاغلبيه ديال البنات كيكونوا عارفينهم.
حيت هما هضروا عليهم بزاف في الانترنت، والبنات في لي جروب كلشي كيهضر عليهم، كاين اللي كيعرف ليهم وكاين اللي ما كيعرفش منين يبداهم، الوغ كيقول لك ايوا صافي غنبقى جالسه نبقى مقابله لو بيسي وابخي ما غنربح والو. سي تقدري تربحي، انا ربحت معاهم 3 فوا. الوغ شنو هما مولينيو ولونيا. الا كان عندك وقيت كنتي قنطانه ما عندك ما يدار، ساليتي شغالك، وليداتك واكلين شاربين مهنيين، مهم انتي ساليتي عندك واحد الوقيته. انا نقول لكم انا ما كنتش كنجلس لا 3 سوايع لا 4 سوايع لا ما عرفتش شحال، انا كنجلس 2 سوايع، ساعة الصباح إلا كثرت ندير ساعة ونص، و ساعة في الليل. هذا هو الوقت اللي كنت كندوز، و فريمون مزيانة. علاش مزيانه؟ لحقاش عرفت كيفاش نربح، عرفت كيفاش كون دير زعما لي زاستوس اللي هما لو سيت هكا مولينيو ولا لونيا بجوج بهم كيف كيف. غير كتبدل غير السميه، هما راه كيف كيف انا كنت كنلعب فيهم بجوج، ماشي كنلعب، هو راه ماشي لعب خدمه، كنت كنخدم عليهم بجوج بيهم. منين كان سالي من لونيا كنشوف بان المونطون طلع قرب يتفاليدا كنمشي للاخر، يعني اون التيرنونس بين الجوج حتى كنكمل. الوغ لو سيت هكا اغوش كاينين دي تروك كتمشي نتيا فين مكتوبه سبيدي وول. هذاك سبيدي وول هذوك هما ملي كتكليكي كتلقاي عندك شنو غنقول، كتلقاي لي ميسيون، فوالا كتلقاي لي ميسيون وحداهم شحال غادي لا ريمونيراسيون، فوالا شحال. ما تمشيوش لهادوك اللي كيكونوا ريمونيري، ما تكونش يعني كون كبيره وتقولوا فوالا غادي نكليكي على هادي كيطلبوا كارت بانكير، جامي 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 تعطي النيميرو ديال لا كارت، جامي تعطي شي حاجه اللي هكا غادي تخافي منها. بحال مثلا كاين واحد لا ميسيون ديما راسما كتكون ديال نايك دي باسكيت نايك، وكيقول لك كوم كوا غادي تخلصي 3 اورو جو بونس، غادي تشريها ب 3 اورو، ولا ميسيون غادي تكون ريمينيغي ب 8 اورو. هذه راه اغناك يعني باينه، يعني ما كاين لاش هذا ما كاين لاش ما كاين لاش ديريها. سيري ما تكونش عينيك كبيره، راه غير بهذوك لي مونطون صغار. ودي فوا البنات كيكون ريمونيغي مثلا 1 اورو اون فوا كتفاليدا لا ميسيون، كتلقايها تفاليدات بحال انا وقعت لي ب 6 اورو ولا ب 8 اورو. داكوغ سا برون دو طون باش هاد الشيء كيتفاليدا، مي فوالا انت واخداها ديجا غير يعني باستون، فهمتي؟ راه ماشي راكي واقفه على هذاك المونطون ديال مولينيو ولا لونيا. بيان سور راه داكشي راه ماشي ما غاديش تشدي فيه ما نعرف شحال، ولكن كيبقى سي د لارجون. يعني الا قديتي بانك عندك الوقت كما قلت لك، وكما قلت لكم انا راه ما كنتش كنضيع وقتي زعما في غادي تبقاي طالعه نازله في الفيس ولا في الانستغرام ولا جالسه ما عندك ما يدار وقنطانه. وهذا كما قلت لكم خاص واخا غير ساعه ساعه ونص في الصباح وفي الليل. اي فوالا سي تو. انا ربحت 3 فوا 3 شيك كيوصيفطوهم لك حتى للدار، ابري كيديروا فيرمون باي بال جو بونس، مي انا عمر ما درتو. كيجيوني لي شيك للدار 3 فوا، ابري جي اريتي لحقاش عندي ما بقاش عندي الوقت الصراحه. بحال وقفت غير هاد الصيف وهاد العام فريمون شويه سيري، ما بقاش عندي الوقت بحال العام اللي فات. الوغ جي اريتي بور لو مومون، نقدر نرجع من بعد. عارفه لي زاستوس خاص غير يكون الخاطر ويكون الوقت البنات. ابري تقدروا ديروها كما قلت لكم انا 3 شيك اللي كل مره مثلا شهر شهرين فوالا كتاخد الوقت باش يتفاليداو لي ميسيون. خاصكم غير تعرفوا لي زاستوس كيفاش. الشكل الاول كان فيه شي 27 اورو جو بونس، ولا والله ما عقلتش مزيان واش 27 اورو ولا 30، ما بقيتش عاقله. واحد المره 20 كالك، والثالث حتى هو 20 كالك، يعني 3 شيك كل واحد والمونطون ديالو. مي فوالا ابري في الاخر منين كتطلبي الخلاص راه كيقولوا لك واش بغيتي دوبل لو مونطون. درتها واحد المره، يعني تقدروا تقولوا كانت رابع مره درتها واحد المره مي خسرت. الوغ كتخسري كلشي، ماشي الا مثلا كانت عندك 15 اورو كتقولي وي بغيت ندوبل لو مونطون، يعني تقدري تربحي 30 اورو. مي الا خسرتي كيقولك دوماج خسرتي، صافي مشات لك هذيك ال 15 اورو مشات لك. يعني انا بقوه ما كنت ما ضيعتش الوقت وما حسيتش بالجهد اللي زعما غادي تبقى فيا ديك
كانت وصلت واقيلا شي 27 اورو حتى هي، كانت وصلت شي 27 اورو. مي ما بقاش فيا الحال حيت ما ضيعتش زعما، ما جلستش عليها بزاف ولا حسيت بهذوك الفلوس، يعني ما بقاتش فيا. فوالا سا ريست ان جو، ما يعني ما دار لي والو. فوالا هادو هما البنات، يعني تقدروا تيستيهم الا بغيتو كما قلت لكم. و لي سيت اللي هضرت لكم عليهم في الاول حتى هما تسجلوا فيهم. وفوالا هادشي اللي كاين. انا قلت لكم ابري يا دوطخ سيت البنات، كاين بزاف ديال الحوايج مثلا نهضر لكم عليهم. مي بور لو سيت، بور لي سيت تاع تيستي لا هاد لي برودوي، جو بونس راني قلت لكم اللي مهمين واللي ربحت فيهم واللي انا اكيده منهم. ما كنعاود لكمش نابورت كوا، ما كنقول لكمش شي حاجه اللي انا ما جربتهاش ولا ما ربحتش منها. ماشي هذا هو الانتيغي. باغا نوصل شي حاجه اللي انا درتها، انا ربحت منها، باغاكم حتى نتوما طونطيو لا شانس ديالكم وصافي. هذا الشيء اللي كاين بالنسبه لهذا النهار. و فوالا هادشي اللي كاين. نهاركم مبروك البنات، واللي تسجلات ولا اللي عندها شي مشكل ولا شي حاجه تقدر تخليها لي في الكومونتير وغادي نجاوبكم. نهاركم مبروك، نهاركم مبروك.